Vlog الهوات، المساند الرسمي ديال كاع الرياضات، وديما تشوفني في كاع التيرانات وكاع القاعات. اليوم جيت نتفرج في البطولة ديال ال hand، وهنا اللعابة بداو التسخينات، خاص كلشي يسخن الكتيفات باش ما يتبليساوش. وهنا بديت بالتشجيعات الهواتية، اضربوا لي على الشاشة والارقام الرقمية. وهنا اللعابة دخلوا في اجواء الماتش والاستعدادات الاولية، وهنا بداو كيتسالموا، حيت في الرياضة ديما الروح الرياضية واجبة وأولية. وهنا بداو les passes والاندويات، ولكن خليونا اتفاضل هون وديما الاهداف. كتشوف بيت هنا وبيت لهيه، واللي زقل البيت يدخل عليه. وحتى في ال hand شفت كلشي كيطاكلي، ياك ما تا هما ضاربين صابلي. اجيو بعد، عرفتوا شكون اللي لاعبين في هذا الماتش؟ الحاجب واليوسفاس. وهنا اللعابه مقاتلين ومحاربين على الله يصوفيو غير داك ال prime باش من يساليو ويمشيو يتعالجوا.